عبد الاله بن كيران هو الاول اللي كيعرف بانه لا يغير شيئا في مسار القضيه، سواء في فلسطين ولا في اي مكان واحد اخر في العالم، بان التاثير ديالو محدود في المغرب على مجموعة من الناس اللي هما تابعين للحزب ديالو او لجماعات لها نفس الايديولوجية. عبد الاله بن كيران كيعرف بانه ملي تقالت تازا قبل غزة تقالت ببعد واحد وببعد واضح. هي عباد الله اللي بحال السي بن كيران خدموا المغرب بنفس الهمه وخدموا المغرب بنفس الحرقة، لان الخدمة اللي غديروا في المغرب غتبان النتائج ديالها ملموسة وغيستافدوا منها الناس. داكشي اللي كديروا على فلسطين كيطيب bla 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 bla، وانتم عارفين هادشي. اذا كانت عندكم قدره على تعبئة الناس وعلى تهييجهم، هيجوهم على مصلحتهم هي الاولى، انهم يخدموا على راسهم، انهم يغيروا الواقع اللي كيكون مر بالنسبة لشي وحدين فيهم. حتى شي واحد ما يقول لك ما تخدمش لاجل القضية الفلسطينية، حتى شي واحد ما يقول لكش تستعمل القوة الناعمة لاجل القضية الفلسطينية، حتى شي واحد ما كيقول لكش بان تصدح بالحق، ولكن توصل انك تعاير المغاربة وانت اللي ما فاهم شنو كاين، ولا انت اللي كتحاول تستحمر عباد الله، فهذا شيء غير معقول. اذا تازا قبل غزة باش ما يبقاوش عندنا الناس كيموتوا بالبرد في الجبل، باش ما يبقاوش عندنا ناس كيعانيوا من البطالة، باش ما يبقاش عندنا تعليم ضعيف، باش ما تبقاش عندنا صحة ضعيفة، باش نتوما كسياسيين سواء في المعارضة ولا في الحكومة تخدموا لاجل مصلحة هذا الوطن، لانه كل ما تقوى هذا الوطن كل ما يقدر يخدم القضية الفلسطينية بشكل افضل. وبركة من اشهارات انتخابية سابقه لاوانها. الاستفادة الوحيدة اللي غتستافد بهذا ال bla bla كاملة هي انك تعاود تربح في الانتخابات. اذا معروف بانك تستعمل قضية واحدة اخرى لاجل مصلحة عندك هنا في وسط المغرب، وإذا عندك مصلحة في المغرب خدم هذه البلاد هي الاولى. وحتى شي واحد ما كيقول ما نديروش اي حاجة لاجل القضية الفلسطينية، وحنا الاولين عارفين بان التاثير ديالنا محدود. مفهوم هادشي؟ سير.